دي بقى هتبقى الوصفة الحلوة جدا وفي نفس الوقت اقتصادية قوي. يعني الواحد بيحاول بقدر الإمكان إن هو يعمل معاكم فيديوهات أو وصفات مش مكلفة، عشان طبعا هحسن بظروف الناس والوضع عامل إزاي. فبإذن الله يعني هنحاول بقدر الإمكان نعمل وصفتين في الأسبوع، تكون حاجة اقتصادية، ووصفة تكون يعني إيه لحمة أو فراخ أو كده، لأن تقريبا يعني أنا بنزل في الأسبوع 3 وصفات بس لو أول مرة تشوفني انزل اعمل اشتراك ولايك عشان يوصلك كل جديد. هننزل طاسة سخنة على النار، 5 معالق من الزيت وفيهم بصلتين متوسطين نشوحهم نص تشويحة، وبعد كده ننزل عليهم ب100 جرام من اللحمة المفرومة. بعد كده هننزل بنص معلقة صغيرة من الكمون، ربع معلقة من القرفة، نص معلقة من الشطة أو الشطة على حسب الطلب، ومعلقة صغيرة فلفل أبيض، ونص معلقة كزبرة، ومعلقة ملح صغيرة. كل دي معالق صغيرة. هنقلب ده كله مع بعضه كويس. نشوح طبعا احنا في الأول بنعمل البصلة تقريبا نص سوا، بعد كده بننزل باللحمة، لأن اللحمة المفرومة متاخدش سوا نهائي. يعني البصلة بتاخد سوا قد اللحمة المفرومة مرتين. بعد كده هنزل ب3 فصوص من التوم. طبعا 3 فصوص من التوم دول بنزل فيهم مهروسين على اللحمة تقريبا، وفضل في اللحمة حوالي 3 دقايق لما تستوي أو دقيقتين. هنزل معاهم ب2 فلفل أحمر حلو متقطع. احنا بنحاول قدر الإمكان يا جماعة أكلمكم باللغة إن احنا كأننا قاعدين جنب بعض في مطبخ، بنعمل وصفة مع بعض، مشتركين في الوصفة مع بعض، بنعملها مع بعض. يعني ايه مش عايزين ايه نجعلص في الكلام قوي، يعني الكلام يوصل لكم بكل سهولة كده. طبعا كده اللحمة بقت فلة مية مية. هنبدأ نجهز معانا كيلو من البطاطس متقشر، حوالي 4 بطاطسيات حجمهم متوسط، وهنقطعهم تقطيعة برضك متوسطة، ما تكونش كبيرة ما تكونش صغيرة، عشان نسلقهم، عشان لما ينزلوا في المية ما يتهروش مني في المية، لأن البطاطس دي ممكن طبعا تلعب مننا في المية. وأول ما يتسلقوا معايا هنحاول إن احنا نصفيهم. طبعا دي مية سخنة على النار في حلة، هننزل بالبطاطس بتاعتنا ونغطي عليهم، وبعد كده نكمل بقية الوصفة بتاعتنا. عشان نكمل الوصفة بتاعتنا هننزل بمعلقتين من السمنة أو معلقتين من الزبدة. أنا نزلت معلقتين من السمنة، وهنزل عليهم ب4 معالق كبار من الدقيق. هقلب الدقيق بتاعي كده لغاية لما يديني اللون اللي هو يعتبر اتحمر كده الدقيق معايا. بعد كده هحتاج معايا 3 كوبايات من الحليب، لكن الحليب أنا هنزل بيه تدريجيا. وأهم حاجة في الوصفة إن أنا أنعم الخليط بتاعي كويس اللي هو البشاميل، مخليش فيه أي تكتلات خالص، مخليش فيه أي حاجة محببة. هنزل ببقية كمية الحليب وأقلب كويس. وأنا بقلب كده برضك هيبقى جنب البطاطس، هبص على البطاطس بصة، وأول ما أحس إن البطاطس استوت أطلعها أصفيها عشان ما يفضلش فيها مية نهائي. طبعا هنا البطاطس استوت، بس أنا هوريها لكم كده استوت البطاطس. نشوفها مع بعض كده تمام مية مية البطاطس. هناخد البطاطس نصفيها. طبعا مرحلة التصفية ديت هنعرف نصفيها أكيد، مش لازم نوريكم مرحلة التصفية، نصفيها في أي مصفى عندنا بحيث إن احنا ما نطولش عليكم الفيديو. بعد كده دي الخليط بتاعي البشاميل بتاعي طبعا كده مية مية. هحتاج معايا ورقتين من اللورة وعليهم معلقة صغيرة من الفلفل الأبيض، وأديهم تقليبة، وكده تبقى جاهز معايا البشاميل بتاعي. هنا البشاميل بتاعي طبعا يا جماعة لسه هيتقل أما يبرد معايا. اللي بيحب البشاميل أتقل من كده، طبعا ستات البيوت كلهم شاطرة في الموضوع، اللي محتاج البشاميل أتقل من كده ممكن يتقله يقلل في الحليب شوية، واللي محتاج أخف من كده يزود في الحليب شوية. هناخد البطاطس المهروسة بتاعتنا نهرسها، بطاطس مسلوقة نهرسها كويس. بعد ما ننعمها هننزل عليها بالمكونات بتاعتها. هنحتاج معانا كوباية من البقدونس أو كوباية من الكزبرة الخضراء نقطعها قطع ناعمة، وهننزل عليهم بمعلقة صغيرة من الكمون، ونص معلقة من البابريكا، ونص معلقة كزبرة، ومعلقة من الملح الصغيرة. ونقلب ده كله مع بعضه كويس، معلقة الملح الصغيرة.
اهم حاجه بقى التقليبه كويسه بحيث الملح كله يبقى قوام واحد، كله يتداخل في بعضه كويس. طبعا انتوا في بيوتكم عادي ممكن تقلبوا بايديكم، ده حاجه لكن انا طبعا ما ينفعش اقلب هنا بايديا، وطبعا مش حابب ان انا حتى اقلب بالجوانت، فانا هاديها تقليبه كويسه هتتعبني شويه ولكن هقلبها كويس وخلاص. طبعا مش هي دي التقليبه، انا اكيد يعني ايه بقلب بعد كده تاني. هنا هحتاج انزل بالبشاميل بتاعي. هنا هاخد البشاميل بتاعي وابدا افرد في الوصفه بتاعتي طبقه من البشاميل، تكون طبقه كويسه كده، وافرد البشاميل بتاعي كويس. وبعد كده هنزل بالبطاطس بتاعتي. احاول البطاطس بتاعتي يا جماعه ما احطهاش كلها في مكان واحد، يعني مثلا ما احطش كميه البطاطس كلها مثلا في النص، لا انا هنزل بنص كميه البطاطس بس، ولكن نص كميه البطاطس هنزل بيها ايه، افردها في كل حته، احط ايه شويه، بحيث لما اجي اتك على البطاطس كده تتفرد معايا زي ما انت شفت كده. لان لو حطينا البطاطس مثلا في النص واتكينا عليها مثلا بالمعلقه بتاعتنا، كل البشاميل هيجي في جنب واحد. فاحنا نحاول ايه ان احنا ايه نفرد البطاطس كده، وبعد كده نتك عليه، وبعد كده ننزل بالايه باللحمه المفرومه بتاعتنا. عملنا طبقه من البطاطس فوق طبقه البشاميل، هننزل باللحمه المفرومه بتاعتنا ونفردها كويس. طبعا اللحمه المفرومه عادي تتفرد معانا سهله لو فضيناها كلها في مكان واحد. بعد ما نزلنا باللحمه المفرومه بتاعتنا كلها في مكان واحد هنفردها كويس. وبعد كده طبعا كده تمام اتفردت معانا اللحمه كويس. هنحاول نكور البطاطس كور صغيره كده او كور متوسطه، ونرصها كده بحيث في الآخر تدي معانا شكل كويس، بدل ما نفردها زيها زي الطبقة اللي تحت، منها تغيير لولادنا ومنها تنويع، وفي نفس الوقت هتدينا شكل كويس جدا. نكور البطاطس كده قطع متوسطة أو قطع كبيرة، المهم إن كمية البطاطس الباقية نحطها كلها. وهنا بعد ما خلصنا كمية البطاطس نميل بس الطبق بتاعنا ده كده على جنب، وننزل بالإيه بالبشاميل. ننزل ببقية كمية البشاميل كلها، منخليش بشاميل خالص معانا. وبعد كده هنحتاج معانا 50 جرام من الجبنة الموزاريلا، ودي هتبقى آخر حاجة معانا في الوصفة بتاعتنا. طبعا نفرد البشاميل بتاعنا كويس، حاول ما نخليش أي بشاميل نهائي. الوصفة دي يا جماعة طالعة تحفة، طعمها كويس جدا ومش مكلفة معانا خالص. يعني 100 جرام لحمة مفرومة، بالفعل هي 100 جرام لحمة مفرومة، حد يفكر إن أنا حاطط أكتر من كده؟ هي 100 جرام لحمة مفرومة و50 جرام من الموزاريلا. أنا حبيت إن أنا يعني إيه بقدر الإمكان أحاول إن أنا أطلع معاكم وصفات اقتصادية على قد ما أقدر، ولكن يعني الوصفة زي دي كده تكفي 8 أشخاص يا جماعة، ما تستقلوهاش يعني، مش حاجة قليلة يعني. ده صوص من الشيدر، ده كان عندي في التلاجة، فأنا حبيت الصراحة إن أنا أعمل بيه إيه مجرد شكل بس. إن أنا مثلا عملت الكويرات دي تقريبا حوالي 12 كورة، فأنا يعني إيه بين كل كورة وكورة هدي زي إيه، هتدي في الآخر زي منظر مربعات بس، بحيث إن هي بعد لما تخش الفرن وتطلع تبقى شكلها يعني إيه لطيف شوية أحسن نوعا ما يعني. ده كان الشكل النهائي تحفة ما شاء الله، وبألف هنا.